عودة لكم مشاهدينا، ومنرحب أكيد بكل يلي انضموا لنا بهيدي الفقرة. انفجار مرفأ بيروت مش بس دمر بيروت وقتلنا، خطف أنفاسنا كمان، ولكن المبادرات ما انقطعت ورجعت عطشت النفس لبيروت، وبيروت عطيتنا الأمل. مش بس من لبنان، من كل أنحاء العالم ضمننا إن كان لبنانيين أو مغتربين أو حتى مش لبنانيين تنرجع نعمر بيروت سوا ونعيد النبض للأشخاص يمكن يلي هن هلأ عايشين بس ميتين. Breathe with بيروت أو تنفس مع بيروت هي مبادرة يمكن صغيرة ولكن مفعولها كبير ووصل للعالمية وتخطى كل الحدود. تنعرف أكثر عن هذه المبادرة، شو دورها، شو عملت وشو قدمت، بصرنا أكيد نكون باتصال مباشر عبر سكايب مع ريتا وكيم، اختصاصية بالرياضة بالأكل الصحي والعيش الصحي. صباح الخير. هاي. يعطيك العافية. ميرسي وانتم كمان. يعني قبل ما أكيد نحكي عن الموضوع وهالمبادرة الحلوة فعلا اللي عابرة للحدود ويلي بتصب بقلب بيروت وبقلب لبنان، بنحب نقول أكيد للمشاهدين أنه حضرتك كمان رياضية، بطلة لبنان بالتايكوندو، حاصلة على الميدالية الذهبية 3 مرات. كمان في شيء لفتنا أنه حضرتك كنت ضيفة بذا دكتورز لبنان تعطي إذا بدنا نقول empowerment وتقوي المرأة وتعلميها أو ترشديها كيف فيها تدافع عن نفسها. هذا الشيء اللي كتير حلو ومميز انك قدمتيه بمسيرتك اكيد المهنيه. ثانك يو. يس ثانك يو. يس دير. حضرتك أطلقتي مبادرة مع 18 خبير حول العالم، هن من أصول لبنانية ولكن عايشين بمختلف البلدان العالمية، تحت عنوان بريذ وذ بيروت أو تنفس مع بيروت، تتقدمي الدعم مش بس المادي وإنما المعنوي العاطفي والجسدي للأشخاص يلي تضرروا. أولا حضرتك عايشة بقبرص، فيك تخبرينا عن اللحظات الأولى للانفجار؟ شو حسيتي؟ شو صار معك؟ أكيد لأنه شفنا قديش كنتي متأثرة بهذا الموضوع. كنت قاعدة على البلكون بس طلع الانفجار، وفكرت انه طلع انفجار بقبرص لأن هون الجيش بيتمرن أوقات، بيطلع بيصير فيه رماية، بيصير فيه رماية. ما اخذت وعطيت. بعدين صاحبتي بتقلي سالتي عن عائلتك، قلت لها ليش شو في؟ قالت لي انا ما عندي تلفزيون، ما بسمع اخبار. قالت لي تلفني اسالي عن عائلتك. تلفنت لخيي، خيي بيحكيني كلمتين. خيي بالعاده بتلفن له ما بيسكت على التليفون، كلمتين وفي كلمه تطلع من تمه بيقول لي كارثه اختي صارت اليوم. تلفن لاختي عم تبكي على التليفون بتقول لي فاجعة صارت اليوم والناس كلها بالطرقات ميتة. تلفن لأمي لأختي الثانية كله ذات الشيء، صاحباتي ما حدا عم يرد علي. قلت أكيد إنه ما عرفت شو بدي أعمل، بس أنا شخصياً بشتغل على حالي، بعمل بريدنج كل يوم يعني حتى أروق حالي. أخذني يومين ما حدا عم يرد علي بلبنان، أنا عم بعمل بريدنج لريح حالي. قلت لا، بدي أعمل سيسيون بريدنج وحدة لبيروت وشوف مين بيجي بيجتمع معي. حكيت أختي، قلت لها شو قولك؟ قالت لي فكرة كتير منيحة كلنا عايزينها. قلت لها أوكي. جربت اتصل، قالت لي بساعدك شوف مين فينا نحكي. جربت اتصل ما حدا رد علي. بلبنان ما حدا فاضيلي أكيد. بس إنه قلت بدي ساعدهم. إيه أكيد، بس قلت أنا بدي ساعد، كيف بدي أعمل؟ عطيت مصاري للصليب الأحمر، بس قلت أنا ما عملت لي شيء تبعتيت وبعدين ما كفاني. بدي اعطي بدي احس انه بيروت عم نقومها ترجع تقوم تتنفس وتقوم. صحيح، خاصة أنه كنت دايما عم بتقدمي إذا بدنا نقول النصائح على النمط العيشي الصحي. يعني اليوم يمكن إذا رجعنا عمرنا الركام على الركام يمكن هذا الشيء بيخلق دمار زيادة، وإنما لازم نعمره بطريقة صحيحة وبنفسية سليمة وبصحة نفسية صحية. أكيد مزبوط صحيح، وهيدا الهدف تبعي كان. وقتها جربت بعدين قلت اوكي ما زال بلبنان ما عم بيردوا علي، رح اتصل بالناس اللبنانيه يلي برات لبنان حتى نساعد الناس يلي بلبنان.
بقى ومن هون بلشت ابعت مساجات. بفتكر زهقت العالم من المساجات، واتسابات، فيسبوك، everything. في ناس زبلوني ما ردوا علي which is okay. في ناس استجابت، اللي استجابوا اكشلي كتار، وكلهم يقولوا لي مش عارفين كيف بدنا نعطي للبنان، ميرسي انه طلعتي بهالفكره، لانه كلنا بدنا نعطي ومش عم نعرف كيف بدنا نعطي من برا، لانه مش عارفين نتصل مش عارفين نتصل ايموشنلي يعني مع اهلنا بلبنان. صحيح. يعني اليوم المبادرة ريتا بتضم حوالي 18 خبير، كل واحد باختصاصه. في عنا الدراما ثيرابي، في عنا ميوزك ثيرابي، في عنا اليوغا، في عنا الرياضة، في عنا العديد من الاختصاصات يلي أكيد عملتوا لقاءات عبر زوم. اليوم هيدي المبادرة خبرتينا شوي كيف انطلقت وقت عملتي exercises للتنفس أو breathing exercises يلي بتريحنا يمكن وبتريح أعصابنا، وطلعت يمكن معك هيدي المبادرة. كيف فيك تفسري لنا عنها أكثر؟ كيف طلعت؟ كيف طورتيها؟ الإقبال قديش حمسك إنك تكفي بهيدي المبادرة وتبلشي فيها؟ تبعي كان انه كان عندنا دايتيشنز، كان عندنا سبور، كان عندنا تنفس، كان عندنا ثيرابي على كل انواعهم. دونك واحد بتقولي كيف بدك تعطي دايت للبنان؟ سو الهدف تبعي كان انه نفرجي اي حدا وين ما في وين بوضع ضيقه وستريس كيف فينا ناكل هيلثي من الموجود بالبيت. وهيدا كان سو زوم كنا عم نعمل السيشنز لايف على 7 ايام. كان في على بكره بعد الظهر وعشيه، بس اكثر شيء كان الريسبونس كان عشيه. وكان في على 7 ايام كان التجاوب من العالم اللي حمسني ضلني مكمله. وحتى الهوست يعني قد منه الكرمه باللي عم يعطوه من قلبه، كله عم يعطي من قلبه. وقت عم نشوف الافيه على العالم، هن الفيدباك اللي عم يجيني انه قديش عم بيغير بحياتهم بالنهار. صحيح. حمسني ضلني مكمله. واكشلي كنت عم بحضر كل سيشن لحتى اشوف كيف كانت عم بتصير. لقيت انه انا اللي عم بستفيد كمان، لانه كلنا عايزينها من كل بلدان العالم. كان عندنا 208 مشترك، 208 مشترك. 57 شخص تبرعوا، واكيد مش ال 200 شخص اشتركوا، بس كانوا لايف قصدي. بس كان في كثير ناس عم تحضر ريكوردد سيشنز، كنا عم نسجل ونحط على الانترنت بس السيشنز يلي ما فيهم شيء برايفت، ما فيهم شيء، لان some of the therapies is private و emotional، ما فينا نحط هيك اشياء على الانترنت. سو كنا عم نحط الاشياء يلي بتنحضر بعدين. اكيد. والحلو انه كمان جزء يمكن بمطرح معين من الاشتراك كان مجانا للناس يلي ساكنين بلبنان. يعني اليوم ساعدتوا بمطرح معين اللبنانيه انهم يخضعوا لهالعلاج، خاصه بعد التروما. يعني يمكن حضرتك بعدك لهلا يمكن حضرتك عايشه بقبرص، بس هذا الشيء يمكن ما خليك تطلعي بعد من الصدمه يلي اصابتنا كلياتنا، وبعدنا لهلا بنتاثر وبنبكي على بيروتتنا. فقديش مهم انه نحن اليوم نخلي اللبنانيه يخضعوا بطريقه غير مباشره لعلاجات متنوعه، ان كان على التنفس، ان كان اذا بدنا نقول نفسي، ان كان عصبي. يعني هالشيء المتنوع اللي كان اليوم 18 خبير. قلتي في عنا تقريبا 208 مشتركين و57 متطوع. اليوم كانت كلفة التسجيل $10، وكان الهدف توصلوا ل $18,000 حتى تساعدوا فيهم 3 جمعيات اللي هن أركانسيال، ليكوت، وفي عنا دور اند ويندو. ليش اخترتي هدول الجمعيات؟ اخترت هدول الجمعيات لاني كنت بعرف الاشخاص مع اختي، بنعرف الاشخاص يلي وراهم. يعني بعرف انه المصريات رح توصل للعالم، مصداقيتهم يمكن الكريديبيليتي. مزبوط. وبنعرفهم، بنعرف انه عم يشتغلوا على الارض. يعني اكثر شيء انا دور اند ويندو اللي هن التيم تبع نوتردام، مش دور اند ويندو لان في كذا دور اند ويندو صاروا يجيني مساجات لا مش هي تيم ليدي اوف لبنان. اكشلي الانيشيتيف تبعهم البروجكت ريليف بروجكت تبعهم اسمه باب وشباك. هيدا الجروب اللي عم نعطيه.
ولانه تاثرت انه في كثير ناس ما عندهم لا باب ولا شباك ببيتهم ولا حتى عندهم بيوت. هيدا كانت نقيتهم. وارتانسيال لانه هن كمان عم يشتغلوا بذات الطريقه للناس يلي عايزين يرجعوا على بيوتهم بسرعه، عم بيصلحوا بواب وشبابيك. صحيح. واكشلي الدونيشنز، التبرعات، البيج تبع التبرعات وقتها بتكوني عم تتبرعي بتنقي باب او شباك او كنبايه فرنتشر او اشياء، هيدا اللي عم يتبرع الشخص. يعني بحط قيمه مصاري وبتتقسم على شقف من البيت. هيدا مشان هيك نقيتهم هدول المؤسسات الخيريه. صحيح اكيد. على كل اكيد نحن بنحييكم وبنحيي كل جمعيه عم بتكون فعاله على الارض وعم بتقوم بدورها لتساعد الناس. بالنهايه اليوم التضامن اللي شفناه ببيروت كان فعلا بكبر القلب، خاصه الفئه الشبابيه يلي يمكن ما عندها شيء ولكن نزلت اليوم. حضرتك كمان اذا بدنا نقول بتمثلي المرأة القوية على الأرض، المرأة المدافعة عن ذاتها. أكيد تلقيت كتير تحديات المرأة هي وعلى الأرض عم بتساعد. شو كلمتك لها؟ شو بتوجهي لها اليوم بعد يمكن هالفترة بعد ما قدمتي الزوم لحديت 7 أيام من 14 ل 20 أيلول وبمطرح معين أكيد لقى نجاح كتير كبير؟ شو بتوجهي لها كلمة للمرأة اليوم اللي الفعالة على الأرض؟ انا صراحه الفيدباك اجاني انه هلا خلص، شو بدنا نعمل الجمعه الجايه، شو عندنا نعمل الجمعه الجايه. هالقد تاثر عليهم. والمره انا بقول لها ما تسمعي لحدا غير لحالك، اسمعي لقلبك، اعملي اللي انت بدك تعمليه، ما حدا يقول لك لا. صحيح. ما حدا يقول لك ما فيك تعملي. لان انا هذا اللي سمعته اول ما بلشت فكره البريدنج. ايه مين رح يسمع لك؟ ايه مين رح يعمل؟ ايه مين رح يعمل؟ ما رديت على حدا. انا عزيمتك وشغفك كمان يمكن دفعوك انه انت تتخطي كل الحدود حتى اللي تقدري تقدمي لمجتمعك. يعني اليوم لما بنحكي عن اختصاص رياضه او صحه نفسيه او حتى الاكل الصحي والعيش الصحي، بتكوني مش عم بتقدمي بس لذاتك وانما عم بتقدمي نمط عيش صحي كمان للجميع، وهذا الشيء الاساسي اليوم بحياتنا. اكيد هيدا اللي بعمله انا. هيدي حياتي، انه فرجي العالم انه فيكم تكونوا تعيشوا صحيه بس بالحركه، الاكل الصحي، وتنتبهوا لحالكم نفسيا. ما نكون عايزين شيء من برا لحتى يجي يساعدكم، وما تخلوا حدا يقول لكم انه ما فيكم تعملوا شغله. انا نحن المره بالميدل ايست كثير بتتحارب، حتى برا يمكن كمان، بس بالميدل ايست كثير، وتحاربت كثير بحياتي بكل شيء عملته. بس على طول اتبع شو قلبي بدلني عليه وشو اللي بلاقيه صحيح لإلي ولعائلتي، بس لإلي. يعني انا بطلب من المرة انه ما تسمعي لحدا، اسمعي لحالك، علمي حالك، كوني منفتحه على كل شيء، وشوفي شو اللي بخليك تحسي حالك منيحه من جوا وما تخاف. هلا كلنا بنخاف بس وقت الواحد ويديل وتفير بطريقه معينه، بطريقه بتخلينا نضلنا ماشيين لقدام، نستعمله كطريقه نضلنا ماشيين لقدام، مش يوقفنا عن انه نعمل اللي بدنا نعمله. ومثل ما حضرتكم اكيد عملتوا، يمكن حولتوا الوجع لطاقه بمطرح معين. اليوم كمان هذا يمكن اللي عم تدعي المراه لإله او اي شخص شاب او صبيه عم بيكونوا فعالين على الارض، حولوا خوفكم لمصدر طاقه. اكيد بما انه عم نحكي عن القصص او اذا بدنا نقول الجلسات يلي عملتوهم، حنشوف سوا فيديو مع المشاهدين عن الجلسات عبر زوم العلاجية يلي قدمتوها. Free class, all you need is a mat, some optional handheld weights. Preference if you're barefoot, you don't need any socks or shoes for this. It's about moving big, breathing, which is exactly what we need to do. Keep it going. Move to the beat that you're hearing. On Zoom, sometimes the beat that you hear is a little bit different from what I'm hearing over here. Can't feel like a little bit off. Then it gets a little bit harder. Then it's a mind game. Are you tired? Or is your mind giving up? Which one is it? I'll take one more breath together. Big inhale. Exhale. All right. Well, thank you so much, guys, for being with me today.
يعني فعلا شفنا قديش كان يمكن لو في اذا بدنا نقول فيزيكال مش فيزيكال ديستانسينج، نحن هالقد بعاد بسبب جائحه كورونا، بس لكن شفنا الاخصائي او الاختصاصيين كيف عم بيكونوا قراب من الاشخاص، وعم يعني نحن حضرنا يمكن جزء من اذا بدنا نقول العلاج اللي تقدم، ولكن اثرت فينا كيف قديش هي قريبه، عم تطمن تعبتوا ما تعبتوا. فعلا يعني فتوا يمكن على قلب كل بيت. اليوم حضرتكم وصلتوا للنتيجة اللي انتم بدكم اياها؟ انا بقول لك اذا غيرت حياة شخص واحد بهالسبع ايام انا بكون وصلت للي بدي اياه. وبعرف انه الفيدباك اللي اجاني من ايميلات ومساجات من كذا شخص قالوا لي قديش نفعتهم هالسبع ايام. بس كمان لو شخص واحد انا كانت الهدف تبعي كنت بكون ممنونه لربي ومبسوطه. وهلا من وراء الفيدباك تبعهم في بريد وذ بيروت ثاني عم نحضر له إن شاء الله. أكيد كان بدي أسألك عن هذا الموضوع. يعني اليوم الجمعيات الفعالة على الأرض خاصة الجمعيات الغير حكومية اليوم بحاجة لاستمرارية، خاصة أنه نحن قادمين على أبواب الشتاء، بحاجة لنكون عم نسرع بالأعمال على الأرض. فكان بدنا نسألك كرمال هيدي الاستمرارية، هل كمان يعني كمان سمعنا هيك رح تعملوا نشاط قريبا، بتقدري تعطينا هيك شوي عنه او نتركيها لبعدين؟ لا رح اعطيكي بس جروسو مودو شو صار باليومين الاخيرين من الايفنت. الهوست اللي كانوا الاكسبرتس اللي كانوا معي كلهم طلبوا مني امتى بدنا نرجع نعملها، لان ما كفاهم يعطوا كل واحد ساعه وساعتين وثلاثه. وفي ناس عطوا رقم تليفونهم، في منهم عطوا رقم تليفونهم للبنانيه اللي كانوا مشتركين، عطوا الايميل تبعهم يتصلوا فيهم العالم امتى ما بدهم. دونك كان في كثير ناس بدها استمراريه فيه. والبارتيسيبنتس عم بيطلبوا مني امتى بدنا نرجع نعمله. مشان هيك عن قريب قبل الشتويه رح اعمل في بلان نرجع نعمل بريث وذ بيروت again and to keep breathing with بيروت، لحتى نخلي الاكسجين ببيروت عم يطلع، نخلي الناس اللي بلبنان عم تتنفس بجميع الطرق، مش بس نتنفس قاعدين وعم نتنفس، لا بالرياضه، بالاكل المضبوط، بالنصايح، دعم المعنوي، الثيرابي اللي عملناهم. يعني ما كان في كثير ناس ما كانوا عاملينها قبل، ارت ثيرابي، ميوزك ثيرابي، دانس ثيرابي. طلعنا العالم من الجو اللي قاعدين فيه. عطيته امل يمكن بمطرح معين الناس فقدته. بس مش بس امل، فرجوهم الثيرابيست كانوا عم بيفرجوا البارتيسيبنتس كيف فيكم تعملوا بطريقه ارتستيك او مع الموسيقى تروقوا حالكم. يعني اللي عطيناه للعالم مش بس بهالسبع ايام، عطيناهم شيء يضل معهم شوي ابعد. وانا هيدا كان الهدف تبعي. الهدف تبعي مش بس هلا. صحيح. وانا اكيد عم اقول لك اذا لو شخص واحد استفاد من هالجمعه انا بكون grateful لربي انه كل شيء عملناه it's worth every second. ريتا اكيد، وانا باكد لك انه اليوم حضرتك ما فتي شخص واحد وانما فتي كل اللبنانيين. بمجرد انك فكرتي حتى قبل ما تقومي بالتنفيذ، من مجرد انك فكرتي كيف فيك تساعدي، هيدا يمكن اللبناني بيشوفها مش بعين وانما بعينتين، خاصه انه حس حاله باخر فتره انه وحيد وما عنده حدا. واكتشفنا انه الشعب اللبناني ما له بعده ان كان مقيم او خارج لبنان. يعني قد ما نحكي عن بريث وذ بيروت، نتمنى النفس يرجع لبيروت، هي اللي عطيتنا النفس بكثير من المطارح. لما نفقد الامل يمكن لان عاصمه الضوء او باريس الشرق كانت تعطينا يمكن روح انه نحن نرجع نتامل ونامل بمستقبل افضل واحلى. واكيد بمبادرتك الثانيه يعني تلفزيون لبنان هو تلفزيون لكل مبادره حلوه بتساعد لبنان وتلفزيون للشعب اللبناني. بحب اشكر ضيافتك معنا وحضورك معنا عبر سكايب، وان شاء الله قريبا بنشوفك بلبنان. ثانك يو لك. كنت معنا حضرتك اختصاصيه رياضه واكل صحي وعيش صحي. ميرسي لك. ميرسي كثير. مشاهدينا بريك قصير وبنرجع لكم انا وساره كيروز لنحكي اكثر عن الفاشن وخاصه مع قدوم الخريف.